يلا نزلنا. بعد واحد جاي تنزل. اي اريد اكسر بقلبك كسرة ذاك لاعب. الميتين. ما تعرف المواعيد. لا باش قد ناس ويانا. خذ لك سلاح طاق، خذ لك سلاح، وايد ناس والله. وين السلاح؟ يلا كضيت سلاح البوش. Watch out! الناس ايش نزلوا الناس؟ انا ابغى اشوف. بس نشوف السلاح يرمي، هذا السلاح ما يرمي. يلا بوشنا بوشنا. لا ضعيف يمه. يلا انا جاي. فين ايران ونتهم ضعيف محمد وين لاقيهم؟ مو لا ايران غنتهم قوي. اوقف محمد. اي والله قال له مو نفس العراق نفس ايران هذا. Iraq is Republic of Iran. محمد وينك؟ Iraq is Iraq. وين الذكاء الاصطناعي؟ طاح واحد. انا شلت واحد. شيل. هذا قتلتوه بعد كم جاي يرمي. لا لا. شنو سوى عملية؟ محمد يمي ناس تعال. جيت ابني جيت. ذيك المرة لعبت جيم. ايه. وشفتها باع بالماي، انا عبالي هم ذكاء اصطناعي. رميت عليهم وصعدوا. ولعبوا بي فلك. مو عادي. طلعوا ناس. ايه. هذا شنو السؤال؟ وقفت الله السلامة. الناس ورانا تقول. ها؟ والله حتى قواني. طقوهم طقوا على قلنا اليوم مو بيت كم مصيح قلت ولا قلت انت فندق فلوس. محمد وين وليت؟ نشوف له احد اكتله. اليوم تيجي. ما بعد وايد تجي. وين بعد؟ Awesome. صوتك جاي يروح. احسن شيء اركب سيارة وندور تعال. إيه. يا سكواد تعال. لا انا كل شيء ما اخذ. طاهر انت دور وانا دور. وشو بعدين؟ وهذول جاي يقتلون هواي، شو انا كل شيء ما. شلنا عليهم، شلنا عليهم هذول. هذول السوق. رايح لهم. ان شاء الله ما في، ان شاء الله ما في، والله. نجيبك عسل. مرتاحين زينين. ولاك واحد شو الموضوع؟ لا بس واحد خايف. كم ضامين واحد؟ هذا واحد. هو تعبان، هو اغلب. وين قلت اخويا؟ شلون؟ مو اخويا. مو اقوياء، لاقيك مراتك وناس يعني مو بوتات. البوتات اقوياء. لا قلت لك اكو ناس مرات دير بالك. ثانيا احنا مخلين الوضع السهل يعني مو صعب. احنا مخلين الوضع السهل باللعبة. قلت له رقم 4 باوع. طاهر رقم 4 طيحوه. طاهر طاهر طاهر. ها وين؟ Awesome. انا وين رقم 4؟ على راسنا. اي Awesome. طيب.